ملفنا الأول للنقاش خلال هذا الموعد الإخباري والمتعلق بالشأن الصحي، حيث سنحاول خلال هذا الموضوع الذي سنقوم بمناقشته والمتعلق باضطرابات النوم التي عادة ما تحدث عند العديد من الأشخاص خلال فصل الصيف، وهذا نظرا لتغير الساعة البيولوجية. عدة أسباب من بينها العطلة، كذلك السهر لساعات طويلة، كلها عوامل تنقص ساعات النوم ليلا. فما هي الطرق الواجب اتباعها للمحافظة على ساعات نوم جيدة، وهذا ضمانا لصحتنا؟ كذلك ما هي الخطوات التي يجب اتباعها من أجل إعادة الساعة البيولوجية أو تنظيم ساعات النوم بعد انقضاء فترة العطلة؟ هي نقاط أخرى نناقشها خلال هذا الموعد الإخباري الصباحي مع الدكتورة نسيمة سويسي، الطبيبة العامة. صباح الخير صباح سيدتي، النور. وشكرا لك على تلبية الدعوة الصباحية. ميرسي أبو. الله يخليك. بداية سيدة نسيمة سويسي، نعرف خلال فصل الصيف الساعات تتغير، التوقيت كله يتغير، ما يجعل الأشخاص يكون هناك تذبذب في ساعات النوم ليلا، ونعرف بأن هذه الساعات عندها أهمية كبيرة وقد تنعكس إما بالسلب أو الإيجاب على الصحة. طيب، ما هي مختلف المشاكل اللي قد نتعرض لها لما ما نرقدش الوقت المحدد؟ كيما نرقدوا في وقت محدد، لو سوجي يكون توجور انساتيسفي. لو سومي تاعو يكون ديفيسيل ا اوبتونير. كونت يلي اوبتونو يولي هذاك لو سومي تاعو شغل ان ستريس، كي يلحق وقت الرقاد ما يقدرش يرقد. وعندنا هذاك لو ديكالاج لا يصرى يرقدوا الناس 1 اور دو ماتان وصباح ينوضوا 7 اور بور ترافايي، هادو تاني ça donne des perturbations. Mais les conséquences à court terme في وقت قصير يكونوا عندنا la fatigue, la somnolence. Donc le sujet toute la journée il a envie de dormir. وثاني عندنا le stress et la perte du mémoire. Donc يكون عندنا نقص تركيز. À long terme, pour les gens qui travaillent et tout, donc يكونوا عندنا des absentéismes ou la présentéisme. C'est-à-dire il est là, le corps il est là, mais عقله ما راهوش تما. Donc il pense toujours فرقاد et tout, il est fatigué. نتيجة أنه نقص وعدم نقدر نقول إكمال عدد النوم المعينة. طيب، حتى نحدد الفئات العمرية، لأنه نجد أنه خلال فصل الصيف معظم الأشخاص يكونوا في عطلة، كذلك فصل المناسبات والأعراس والأفراح حتى كذلك تخلي أنه في بعض الأحيان أنه الأشخاص ما يناموش الساعات المعينة الوقت المعين. خلينا لو نعمل تقسيمات بالنسبة للأطفال، ما هو الوقت أو ساعات النوم المحددة بالنسبة لهم؟ حتى هما نجدهم أنه في بعض الأحيان الأطفال كذلك يسهروا لساعات طويلة جدا، يعني وفي الصباح يقول لك بإمكاني أن أستدرك هذه الساعات اللي ما رقدتهمش. الفئات العمرية بالنسبة للأطفال، المراهقين، الأشخاص المسنين وغيرها. D'accord. Donc les enfants لازم هما يرقدوا avant 10 heures. Pour les hormones de croissance et tout لازم يكون عندهم. Donc avant 10 heures ولازم يرقدوا كيما pour les enfants le plus jeune âge لازم يرقدوا au moins les 12 heures تاعهم. اللي يكونوا de 8 à partir de 8 ans c'est au moins 10 heures. 10 heures يكونوا راقدينهم. En tout cas هما يريكوبير لو ماتان بيسك يرقدوا حتى 11 heures midi. مي لازم يرقدوا وقتهم. لو كان ما يرقدوش وقتهم يوغا دي ريبيركسيون ميم سور لور سونتي، تنعكس على الصحة. طيب، بالنسبة للأشخاص البالغين، لأنه المحدد بحسب الدراسات يقول لك من حوالي 6 حتى ل7 ساعات، هل هذا التوقيت كافي حتى الشخص يحس حقيقة بأنه قادر يستعيد العافية نتاعو من خلال ساعة النوم اللي يقضيها اللي قد تصل إلى 7 ساعات؟ Normalement 6 heures, 8 heures maximum. Normalement 6 heures c'est suffisant. بصح 6 heures لازم يرقدهم ديريكتومون، ماشي يرقد وقت متقطع. شغل ينوض لازم يكون ان سومي دو بون كاليتي. يرقد لي 6 heures ديريكتومون normalement c'est suffisant. وكاين دي جون اللي لازم لهم 8 heures. Ça dépend. Ou pour les sujets âgés, bien sûr, toujours هما عندهم وقت أكثر منا باسكو هما يديروا لا سياسة، عندهم ان اوتر ريتم ماشي كيما واحد اللي يخدم. طيب دكتورة، نتحدث كذلك عن اضطرابات النوم، لأنه في كثير من الأحيان خلال هذه الفترة، فترة الصيف، تكون هناك اضطرابات. كثير من الأشخاص يقول لك ما نقدرش نرقد حتى 6 ساعات ل7 ساعات متتالية، يعني كما يقول لك يكون النوم في سبات عميق، ولا كما نقولوا سومي بروفون. واش هي ممكن الأسباب اللي تؤدي
أنه يكون هناك انقطاع، ربما يرقد ساعتين ومن بعدها يقول لك نفطن ونعاود نرقد. كاين المهم أنه هناك اضطراب في النوم. اكزاكتومون. هو الاضطرابات سواء تكون ترانزيتوار، دونك يكون بسبب يكون ان ستريس ولا لونفيرونمون ولا كش واحد راح ان فواياج، دونك تبدل عليه لو طون، راح في الليل ومن بعد الصباح يفو يرقد. وثاني كاين ميم كيبدلوا يبدلوا اون بلاص ما يقدروش يرقدوا. عندنا ثاني لا بيرتورباسيون ثاني ما تكونش ترانزيتوار، كاين لي موفيز ابيتود كي سو بيرينيز، دونك موفيز هيجين دو سومي. دونك لو سومي لازم له وقت، لازم له ان بون انفيرونمون. هادو لا تيلي في لا شامبر، لي سمارت فون، لابتوب، خاصة السمارت فون لأنه نشوفوا هناك ارتباط لي كبير. ريزو سوسيو توت لا نوي، هادو ثاني ياثروا عليهم ياثروا. وكاين دي باثولوجي كرونيك بيان سور اللي يكونوا دوريجين مونتال كيما لونكسيتي، لي بسيكوز، ديبرسيون اي تو. باثولوجي دو سومي كيما لابني دو سومي. كاين عندنا اسباب ثاني كي اللي عندهم دي مالادي كرونيك أمراض دولوروز، مزمنة. فوالا عندهم دي دولور لا نوي، مالادي نورولوجيك، اللي عندهم لو ريفلو غاستروزوفاجيان، لي زازم نوكتورن ثاني يكون عندهم لو سومي تاعهم بيرتوربي، لي مالادي نورولوجيك ثاني. اوسي عندنا لي بريز دو توكسيك، الكول، هادو ثاني سا بيرتور. طيب، ما علاقة ساعات النوم ولا النوم بطريقة مريحة مع اتباع نظام غذائي؟ كذلك خلال فصل الصيف اللي نشوفوه عند العديد من العائلات الجزائرية أنهم يأخروا موعد العشاء، ومن بعدها يعني تكون هناك سهرات اللي نقدر نقول طويلة، من بعدها كذلك ساعات النوم ما تكونش منتظمة. طيب، هل هناك علاقة ما بين ساعات النوم وما بين النظام الغذائي؟ بيان سور كاين علاقه. كاين دي جون اوبيز عندهم دي تروبل دو سومي، سا انا رابور لازم يديروا بير دو بوا، ولازم الناس اللي تعشى ميم تعشى متاخره وما 3 زور افون قبل ما يرقدوا 3 سوايع يكونوا تعشاو، وينقصوا لي سكروري في الليل تو السهرات تو. دونك واحد قد ما يسهر قد ما يدوموند يجوع ياكل، دونك سا رابور افيك لا بريز دو بوا. كذلك عندها علاقه كذلك من بين الاسباب هي السمنه. كذلك نقطه اخرى دكتور نسيمه سويسي فيما يتعلق دائما بالنوم، كذلك نجد انه بعض الاشخاص يقول لك لما اني نتعب كثير خلال اليوم في الليل ما تكونش لدي رغبه اني اخلد الى النوم، مع انه طول اليوم هو كان يشتغل وكان في حركية، نقدر نقول حتى نقدر يكون دايما منشغل عن طريق العمل ولا غيره، لكن في الليل لما يحين وقت النوم يقول لك ما نرقدش. ما هو سبب هذا الاضطراب في النوم؟ الاضطراب هذا يقدر يكون ناتج لازم نديروا لهم لي سوجي اللي يكون عندهم هذا البروبليم، نديروا لهم اجندا دو سومي، باسكو كاين دي جون يحسوا بلي ما رقدوش، ما شبعوش نعاس باسكو عندهم لو سومي لي ديفيسيل ا اوبتونير. كونت لي اوبتونو شغل يولي لهم شغل هذا شغل كوشمار، باش وقت الرقاد لهم كوشمار. دونك واش يديروا هما كي يلحق وقت الرقاد يستريس اي تو. دونك كاين بليزيور ايتيولوجي، كاين هما دي فوا يكونوا رقدوا مي هذاك لو سومي تاعهم إلي نون ريكوبيراتور، ماغري رقدوا ما ريكوبيراوش، رقدوا دوك 3 سوايع 4 5. طيب، ما هو السبب اللي يخلي انه الشخص ما يقدرش يسترجع؟ خاصة نشوف كثير كذلك بعض الحالات يقول لك راني رقدت ممكن حتى 6 أو 7 ساعات، لكن في نفس الوقت يقول لك أنه راني بحاجة إلى ساعات نوم أخرى. لماذا؟ سي لو كومول تاع سورتو إلا كان يخدم بوست دو غارد ولا ميم لو ريتم سيركاديان تاني سا ان رول. دونك اللي يخدم بزاف ايتو شغل لو كومول تاع الخدمه وتاع العيا، ومن بعد كيجيه ديفيسيلمون باش يريكوبيري قد ما يرقد. دونك لازم لهم اون بوز ان كونجي، واللي يخدموا بزاف في الليل تاني لازم او ما يبدلوا شويه لو ريتم، يعاودوا يولوا ماشي يخدموا ديراكتومون هكذاك شغل بوندون دو لونغ ديوري في هذوك لي زورير دو ترافاي. لانه نعرف كذلك النوم ولا ساعات الخلود الى النوم عندها علاقه مع الجهاز العصبي اللي تخلي حتى انه الاعصاب ترتاح نوعا ما. نجد انه في كثير من الاشخاص يقول لك نعاني من صداع احيانا، يقول لك نحس حتى انه الاعصاب راهي متشنجه، هذا نظرا لنقص ساعات النوم. كذلك نقطه اخرى، وبحسب الدراسات هل هذا
من الناحية الطبية أمر صحيح أم خاطئ فيما يتعلق بالنوم بعد نقدر نقول منتصف الليل؟ كثير من الدراسات تقول بأنه فائدة النوم بعد منتصف الليل ما راحش يعطي إيجابية أكثر وما راحش يعود بالإيجابية على الجسم. هل هذه الدراسة وما مدى صحة مثل هذه الدراسات اللي تتحدث عن الأمر؟ بيان سور هذه باينه باسكو عندنا دي زورير، عندنا لو ريتم سيركاديان، عندنا ان سيغتان مومون كاين دي زورمون يفرزها الجسم ديالنا. هذوك لي زورمون يفو كون اون بروفيت ا 10 11 دو سوار. ابري مينوي خلاص كي نكونوا ماشي راقدين وما ان شاء الله ما نستفيدوش منها، سورتو لي زونفون. الوغ لا حنا لي زادولت هي دراسة صحيحة يعني النوم بعد منتصف الليل اللي يخلي ما يخليش الجسم يرتاح بصفة طبيعية 100%. سي ان رابور افيك لي زورمون. طيب في كثير من الأحيان نجد أنه البعض ما يوليش أهمية للنوم بطريقة هادئة وبطريقة مريحة حتى أنه يهيئ الظروف المناسبة أنه ينام بطريقة تكون جيدة وصحية. طيب لماذا هذا الإهمال مع أنه قد ينعكس على الصحة؟ لأنه ينعكس على الجسم أولا. في كثير من الأحيان نجد أن الأشخاص ينقصوا في الوزن، كذلك ظهور علامات التعب على الوجه من بينها الهالات السوداء لدى فئة النساء ولا حتى فئة الرجال نظرا لنقص ساعات النوم. كيف بإمكان أن الشخص يعيد ترتيب الساعة البيولوجية مع الفصول، وخاصة اليوم في فصل الصيف اللي نقدر نقول في كثير من الأحيان الرقاد يكون لساعات معينة فقط ومن بعدها مع الصباح العمل وغيره. دونك يفو ديبرونشي لا تيلي. كاين دي زيتود يقول لك ميم هذيك لا بتيت لوميير تاع لا تيلي سا ديرونج. يفو ديبرونشي لو تو. يفو ديبرونشي دو لا تكنولوجي هذه، انترنت، لي سمارت فون، لي لابتوب. يفو وقت الرقاد لازم يكون ان مومون تري امبورطون. لي جون نيغليج سا مي فريمون اللي عندهم دي باثولوجي دي بروبليم دو سونتي ويزيدوا ما يرقدوش يزيد لهم لانسومني، تزيد لهم باغ اكزومبل لي جون ميغرينو اللي عندهم دي ميغران تو اون فوا ما يرقدوش يزيد لهم سا اكسونتو لا ميغران تاعهم. دونك يفو دوبلي لي دوز اي تو. دونك هادوما كامل شغل دي فاكتور تاع لونفيرونمون بلوس ليجين دو في تاع الماكله وهادو تاني سا دون. لابد ان تاخذ بعين الاعتبار لانه في كثير من الاحيان نجد انه نهمل عفوا مثل هكذا معطيات اللي راح تعود بالإيجاب على صحتنا. طيب من الجانب الطبي نقص ساعات النوم، عدم النوم بطريقة صحية وجيدة وعدم اتباع نظام غذائي، كلها عوامل راح تنقص من ساعات النوم. طيب ما هي الأشياء أو ما هي الأعراض اللي قد ترتب على ذلك على الصحة؟ خلينا من جانب صحي، كيف بإمكانها أن تؤثر على الشخص نظرا لأنه ما يلتزمش بمواعيد النوم وبساعات النوم؟ Les conséquences, des fois, sont très graves. Des fois, des accidents de la route ou là, des accidents professionnels. Même des accidents de travail. Surtout les gens, ils لازم يكونوا مركزين ولا يخدموا في بلايص يخدموا الأعمال الشاقة تو. هذوك لازم لهم فريمون يكونوا مركزين واش راهم يديروا. عندنا وسي عندنا ثاني لا سومنولونس، لا فاتيغ، بيرد دو ميموار، نقص التركيز. يا بلان شوز كي اللي يمدونا الاعراض الصحيه. مام لي جون يولوا مام تنقص لهم الشهيه، شغل يكونوا ايبر ايريتاب تم يتنرفاو، يسون تري نيرفو لي جون اللي ما يرقدوش. يعني النرفزه كذلك عندها علاقه بنقص ساعات النوم. اكزاكتومون. طيب سيده نسيمه، كذلك نروح لنقطه اخرى. بعد فتره العطل وبعد فتره الصيف راح يكون الدخول الاجتماعي، وكثير من الأحيان نجد أنه صعوبة في كيفية التأقلم مع التوقيت الجديد. طيب بالنسبة خلينا نبداو بالأطفال اللي نشوفوهم راهم يسهروا كذلك لساعات طويلة وهما على مقربة مع دخول اجتماعي. الأمهات الأولياء كيف بإمكانهم إعادة برمجة الساعة البيولوجية لدى الأطفال؟ Donc il faut introduire هاد الساعة البيولوجية progressivement. Donc نهار نوضوهم على 11، نهار على 10، نهار على 9، و il faut faire des siestes هكذا باش les enfants récupèrent malgré راهم مازالهم يسهروا. ils récupèrent parce que هما يتبعوا les adultes. Dans tous les cas ils vont pas s'endormir à 9h du soir. Donc ça va être progressivement إن شاء الله. طيب البرنامج هذا يبدأ على قبل أسبوع، قبل 15 يوم من الدخول المدرسي، أم كيف بإمكان الأولياء نقدروا أسبوع ديجا
يعاودوا يبرمجوا الأطفال. اكزاكتومون ديجا اسبوع باسكو ديجا سي بيانتو العيد هما اهم. ينوضوا صباح بكري دونك بالعقل بالعقل وما كيديروا اون سياس بالعقل بالعقل سافا دون ان شاء الله. اهم. مم. طيب هذه بالنسبة للأطفال، برنامج الأطفال، نقدر نقول للأشخاص البالغين يعني les adultes كيف بإمكانهم أنهم كذلك إعادة البرمجة وبرمجة الساعة البيولوجية تأهبًا للدخول الاجتماعي الجديد. وهي تدريجيا تاني مي لي زادولت بوف سوبورتي نقدروا اهم. حنا نحملوا شويه اهم. لانسومني تو مي لي زونفون سي با بوسيبل. دونك مام هما تدريجيا بيان سور كلشي يجي بالعقل و حنا اون بو سوبورتي شويه نوضوا شويه صباح بكري شاك فوا حتى نوالفوا. هي ترتبط بعادات معينة. طيب اكزاكتومون. كسؤال آخر دكتورة نسيمة، النوم الصحي بماذا يتميز؟ ما هي مميزات النوم الصحي؟ النوم الصحي هو شغل يكون فاسيلمون ا اوبتونير تسمى اهم. تم اهم. عندنا في لو سومي عندنا 4 فاز. لا اهم. بروميير فاز سي لا فاز دوندورميسمون. اهم. هاد لا فاز واش فيها شغل لو سيرفو il se ralentit اهم. la respiration tous les régulière mais le sujet il peut entendre les bruits audibles. اهم. La deuxième phase c'est la phase de sommeil légère. Donc le sujet خلاص راهو راقد مسح pas profondément. اهم. عندنا une phase intermédiaire entre le sommeil léger et le sommeil profond. Et la quatrième phase, c'est le sommeil profond. Le اهم. sommeil profond, il y a la phase اللي يجوا فيها les rêves et tout. اهم. هاد le sommeil profond, la respiration تكون irrégulière et tout, mais le sujet ne ressent rien du tout. اهم. Il est bien endormi. S'il obtient هاد les 4 phases pendant les 6 heures اللي يرقدهم maximum 6 heures, c'est déjà ça, يكون رقد bien. اهم. Mais sinon, la première phase هي la plus difficile. La phase d'endormissement اللي الناس تديهم difficilement باش طيب هل يقدروا من يلحقوا طريقة لها. حتى أنه تخلي الشخص أنه يغوص في النوم بطريقة هادئة؟ لأنه في كثير كذلك من الأحيان يقول لك الشخص يقول لك راني راقد، لكن ممكن أنه يتحسس بكل ما هو في المحيط نتاعو حتى أنه يسمع، لكن في نفس الوقت يقول لك راني راقد. يعني كذلك بإمكانها أن تنقذ ساعات النوم، ما تخليش النوم بصفة عميقة جدا. طيب الخلود إلى النوم بصفة نقدر نقول تدريجية وصحية، نقدر نقول هل من سر في ذلك أم أنه الأمر يختلف باختلاف الظروف والعوامل المحيطة بالنوم؟ هي صح تختلف باختلاف الظروف. l'environnement s'ajoute un très grand rôle. قلت لك على لا تيلي تو دونك كاين دي ميثود دو ريلاكساسيون اي تو واحد يريسبيري بيان يسيي كالمي روحو يفو جيري لو ستريس ما نقعدوش راسنا غير يخدم دونك واحد يفو سو ريلاكسي بالعقل حتى وين يدخل في لو سومي. بحول الله. جزيل الشكر لك الدكتورة نسيمة سويسي، طبيبة العامة، على كل هالتفاصيل اللي قدمتها لنا حول النوم الصحي وكيف بإمكاننا نحافظ على صحتنا من خلال اتباع طرق نوم صحي. يعطيك الصحة دكتورة نسيمة سويسي، وجمعة مباركة لك بحول الله. يسلمك. الله يخليك. الله يخليك. شكرا لك. ابقي معنا.